السلام عليكم حبوباتي، صباحكم بالخير. واش الاحوال؟ واشكم مع الاجواء الخريفيه؟ احنا الحال جو روعه روعه روعه. صبت، مش نقولوا صبت، بخت شوية تاع نو وصبحت الدنيا شايحه. نط لقيت، عفوا، ها السؤال اللي تشوفوا فيه في الهاتف. واحد الاخت بالحساب نور قالت رقم الإبرة كيفاش نعرفوه؟ رديت عليها قلت رد عليك بصوت وصورة. سؤال بسيط والإجابة تاعو سهلة. يمكن هذا الطفل، هذه الأخت أو السيدة مبتدئة في الخياطة، لا علينا، وش عليه، مهم نسقسيو ونبحثو وما نبقاوش هكاك ما على بالنا بوالو. هذا كيما قاعدين تشوفوا لهنا، هذا ال bas تاع إبرة ماكينة الخياطة تاع تويوتا جينز. هذه شريتها على اللي خدم لي الماشينة تاعي، شريتها من عنده ونصحني واحد النصيحة، قال لي عندك لا ديري تشري les barils من برا، اشري l'original، يعني الإبرة الأصلية للماكينة تاعك. هذه شريتها من عنده قعدوا لي l'original تاعها اللي كانت فيها تكسرت لي فيها يمكن 3 ولا نعرف قداه مع الإبرة تاع الطرز. عطاني هادو شريتهم عليه. كيف تعرفي الرقم؟ الرقم هاو في ال paquet بعدها كما قاعدين تشوفي 1490، هاي مكتوبة size needles تاع les barils size 1490، صافي رقم 14. وبالنسبة للإبرة في حد ذاتها، الإبرة وش فيها؟ فيها جهة مسطحة، لكن قاعد يبان لكم التصوير، جهة مسطحة وجهة مدورة. المدورة هذيك ال bombée تلقاي فيها الرقم، ها هذه مسطحة وكي تدوري هكا تلقاي ال bombée. تظل الإضاءة عندي ناقصة شوية، الرقم ما بانش في البرا. المهم هاي في ال bombée تلقاي لهنا تلقاي مكتوبة 14، رقم 14 لهنا تلقاي رقم الإبرة تاعك. و أنا نستعمل 14. الماشينة تاعك ما على باليش وش هي، ما كتبتيليش النوع وش هي تاع الإبرة تاع نوع الماكينة تاعك ما كتبتيش. المهم أنا تاعي تويوتا جينز 21، نستعمل 14 تساعدني. وكاينة برا واحدة أخرى تلقاها مغلفة باللون الأزرق، هذيك تاع الطرز. المهم إن شاء الله فدتك أختي واستفدتي، ويستافدوا بعض الأخوات تاني مش غير نتيا برك. المهم ما نحشموش أن نسألوا ونبحثوا، هو سؤال بسيط، أي وحدة تعرف وين تلقى الرقم تاع البرا واش عليه، ما فيهاش عيب. شكرا على مرورك، وأي سؤال أطرحي إلا عاد عندي إجابة راني نجاوبك. إلى اللقاء ونهاركم سعيد إلى حين الجديد.